واش كتضحكوا علينا؟ حتى واحد ما كيجي عندنا حنا، ولا حتى واحد ما كيجي علينا، حتى البرلمان، حتى الاغلبيه، حتى المعارضة كتخدع لي منطق ال mode vibreur وال mode silencieux. راه ما نساوش المغاربه، ما نساوش وهبي فاش كان كيضرب ال mode vibreur، فاش كان في المعارضة كيضرب على الطابله وكيغوت السي وهمي وكيوهم الناس. وما نساوش المغاربة بن كيران غرغيري او لا تغرغيري، قرقيري او لا تقرقيري، و7 المليون والصالون. ما نساوش المغاربه، ما نساوش اولعلو. ودابا اي واحد الكراطه مجرد كدوز عند مول الحانوت كتشوف الكراطه يتبادر بذهنك واحد من هذوك ديال البرلمان. ما يضحكوش علينا حنا. وما وشنو هاد كاين كاع في هذا البرلمان؟ شنو فيه؟ واش فيه ناس اكفاء؟ ما فيهش. برلمان هشه كشه مشه، برلمان اللي كيتهجاو فيه الناس، برلمان اللي كيجيو الناس ما كيعرفوش تيدويو، برلمان اللي الناس عندها تهرب ضريبي. عطات ريحتكم. هاد المرة فاش تجيو للبرلمان ديروا les couches باش ما تعطيش ريحتكم في شي حاجة اخرى. راه البلاد غرقتوها، غاديين بالبلاد، غاديين بها الهاويه. والسيادة للامه، السيادة للامه. حنا ما قيا ما ما عالة على شي واحد. هذه بلادنا، هذه بلادنا حنا، وهذه ارضنا حنا. من حقنا اننا نسولوا على الثروات، من حقنا اننا نسولوا على الفوسفات، من حقنا اننا نسولوا على الذهب ديال طاطا، وكذلك المعتقل الدار البيضاء. كاع المعتقلين شديتوهم المناضلين كاع شديتوهم في الدار البيضاء، ما خليتو تا واحد، ما خليتو تا واحد. المسيرات كتقمعوها بدون موجب حق. فراه تا واحد ما كيدوي على المواطن، كلشي باع الماتش. جميع الاحزاب والهيئات السياسية وحتى الجماعات اللي كان يقعد لها ويقام حتى هي باعت الماتش. كلشي ولينا كندويو حنا في نقاشات اللي هي هامشيه. وكنقول ليه يا الداعيه، الا بغيتي تتكلم تكلم على الحق، راك دوي على اللي كيطرطق.